السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وباش ما تمنيتو بالصحه والسلامه. ومرحبا بكم في قناه عالم سناء ستار. اللي مازال ما اشتركش يهبط لتحت يفعل الجرس باش توصل باي جديد في القناه، وما تنساوش في لايك. المهم البنات، كيف كتشوفوا جبت لكم اليوم واحد الزيت اللي رائع البنات، ورائع بمعنى الكلمه. هذا الزيت يعني اللي كتشوفوا معايا، هذا الزيت زيت الحشيش كيف كتشوفوا، الاعشاب طبيعيه يا البنات، رائع هذا الزيت. يعني كيف كتشوفوا هذا الزيت الحشيش البري رائع من الزيوت البنات، نافعه لفروه الشعر البنات، وهو غني بزاف. هذا الشعر يعني غني للشعر وزوين بزاف، يعني كيقوي الشعر كيطولو، وزوينه البنات حتى القشره الشعر. وبالنسبه للبنات اللي كيعانيو من تساقط الشعر هو رائع بزاف البنات هذا الزيت. يعني انا راه كنستعملو، وقلت علاش ما نشاركوش مع المتبعين ديالي، يعني استافدوا معايا بهذا الزيت. كيف كتشوفوا هذا هو الزيت اللي زوين بزاف البنات، هو راه طبيعي 100%، يعني زيت الحشيش كيف كتشوفوا هو هذا. وهذه هو لومبالاج ديالو باش كيتباع، وهذا راه زوين البنات بزاف. كيف كتشوفوا شنو مكتوب هنايا، يعني راه كيطول الشعر بطريقه هائله يا البنات، وهو كيعاون على باش كيقوي الشعر وكيمنع من تساقط الشعر. هو راه ضد القشره كيف كتشوفوا في الكتابه ديالو. وكاينه البنات الورقه اللي كتكون في الوسط ديالو، ها هي غادي نجبدها معكم باش تشوفوها. وهذا الزيت كيتباع عند مول الماكياج كيف كتشوفوا، هي هذه. والثمن ديالو البنات راه ما غاليش، ها هي الورقه. قلت لكم البنات هذه هي الورقه اللي كتكون في الوسط ديالو، يعني فيها 3 الخطوات الا بغيتو تستعملوه، يعني الا بغيتو تستعملوها البنات باش تطولوا الشعر ديالكم والتكثيف والتقويه البصيلات ديال الشعر. فيه الطريقه البنات، كتشدوا هاد الزيت ديال الزيت هادي زيت الحشيش، كتاخذوها كديروها في الفروه الراس ديالكم، وكدهنوا الشعر ديالكم برفق البنات، يعني من الجدر حتى الاطراف، وكتخليوه من 5 سوايع حتى ل 7 سوايع تقريبا، وكتبعوه مده ديال 10 ايام البنات. من بعد راه كتحصلوا على نتيجه اللي زوينه بزاف. وكنتمنى يعجبكم هذا الزيت اللي جبت لكم اليوم. وبالنسبه للخطوه الثانيه اللي بغى باش تحيد تساقط الشعر، اللي عنده تساقط الشعر وضد القشره، كتنشط حتى الفروه ديال راس هاد الزيت البنات. كناخذوا شي فنجان ديال الزيت، ناخذوا تقريبا فنجان صغير من هاد الزيت. يعني التعليمات راه دايرينهم هنا، انا راه كنقرا لكم من هنا. كتاخذوه وكتسخنوه لمده ديال 5 دقائق، ومن بعد البنات حتى كيبرد، وكتشدوا كدلكوا به الفروه ديال الراس ديالكم مزيان، وكتخليوه تقريبا من 3 سوايع حتى ل 7 سوايع تقريبا. كتبعوها عاوتاني هاد الخطوه لمده ديال 5 ايام متتاليه. بعد ذلك كتشوفوا كتحصلوا على نتيجه زوينه بزاف. والخطوه الثالثه البنات اللي باغي باش ترطب الشعر، هاد الزيت راه كترطب حتى الشعر، يعني كناخذوا من الزيت كندهنوها عاوتاني في الفروه ديال الشعر من الجدر حتى الاطراف، وكندلكوا الشعر مزيان بهذا الزيت، وكنخليوه من 4 سوايع حتى ل 3 سوايع حتى 4 سوايع، وكنغسلوا الشعر ديالها بالشامبان. يعني هو فيه 3 الخطوات، يعني بغيتوها لتطويل الشعر، بغيتوه باش تحيدوا هذا تساقط الشعر والقشره، بغيتوا البنات باش تنعموا الشعر ديالكم. يعني كما قلت لكم هما فيه 3 ديال 3 الخطوات. وهاد الزيت البنات راها فيها اش غنقول لكم، فيها البروميان وفيها الدوزيام. بالنسبه لهاد الزيت اللي كتشوفوا معايا راه الاصليه دايره اش غنقول لكم، دايره 1600 ريال، دايره 1600 ريال البنات. يعني كاينه الزيت اللي كتكون الدوزيام راه كتكون ناقصه في الثمن ديالها، هذيك راه غير الدوزيام ديالها. اما هذه راه دايره 1600
واخا غاليه ولكن راه البروميان زوينه بزاف. ايوا البنات كتشوفوا غادي نكب معكم باش تشوفوها كي دايره هاد الزيت من داخل. قلت لكم البنات غادي نكب معكم هنا باش تشوفوا الزيت كي دايره البنات، يعني الاصليه اللي يعني هي زيت طبيعيه ومقطره مع كيف كتشوفوا غير العنوان كيعطيكم البنات الخبار. يعني ها هي كتشوفوا راها البنات يعني بالاعشاب طبيعيه والزهور البريه. يعني هاد الزيت راه زوينه بزاف. غادي نقطر معكم شويه باش تشوفوها كي دايره، راه خاطره كتشوفوا البنات. شوفوا الزيت كي دايره، يعني الاصيليه البنات. كيف كتشوفوا يعني زيت رائعه بزاف. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وكنتمنى تجربوا هذا الزيت اللي غادي تلقاو نتيجه رائعه بالنسبه للشعر ديالكم. يعني الا بغيتوا تطولوه تمنعوا التساقط الشعر ديالكم، الا بغيتوا تحيدوا القشره البنات او لا ترطبوا الشعر ديالكم، يعني كتبعوا غير هاد لي زيتاب من 1 حتى 3. يعني الطريقه ديال الاستعمال ديال هاد الزيت يعني هما راه دايرين لكم هاد الورقه كتكون في هاد لومبالاج ديال هاد الزيت باش تتبعوا الطريقه اللي بغيتوا نتوما. كما قلت لكم فيهم 3 ديال الطرق ديال هاد الزيت كيفاش تستعملوها. وكتشوفوا الزيت الاصيل يا البنات رائعه هاد الزيت، وهي راه زوينه بزاف. وانا راه كنستعمل هاد الزيت وقلت علاش ما نشاركش معكم هاد الزيت اللي كيعطي منتوج رائع بالنسبه للشعر. وكما قلت لكم يعني زيت رائعه. والمهم البنات هذا هو الختام ديالي معكم اليوم، وهذا هو الفيديو اللي جبت لكم اليوم. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وإلا عجبكم ما تبخلوش عليا بلي لايك البنات وضغط على الجرس باش ان شاء الله توصلوا باي جديد في القناه. ومرحبا بالقدام وبالجداد. وغادي نقول لكم البنات بسلامه عليكم، فيديو الجاي ان شاء الله، والى اللقاء.